ايه ابن عمي، نسيت اقول لك. شو في؟ بتعرف انه اختي فريزة مالها؟ جاي من امريكا لعنا اليوم؟ والله؟ لك. كويس، ايمت جاية؟ اليوم رح تجي. اهلا وسهلا. ايوه بس بدنا عريس الها، ها؟ يعني جاية تتجوز؟ هي حكت قال ما بدها عريس امريكي. أيوة. بدها عريس سوري ويكون حلو واخلاق وتربيه. اخلاق وتربيه، اخلاق وتربيه، ما في غير احمد. احمد؟ ايه، شو رايك؟ منيح احمد كويس. اتصل عليه، اتصل عليه لنشوف. لا تحكي له انه عرجه. الو، سلامات، شلونك احمد؟ لقيت لك عروس لقطة امريكية ومعها مصاري. اي والله، جهز حالك المسا تروح تشوفها ونطلبها من ابوها. بنت محمد اخت عيلتي، عندك راح تصير عديلي. المسا بنروح، زبط حالك، شيك حالك على 24. يلا ماشي، وكل الله. سلامات، سلام. لا احمد. طيب بركي ما رضي احمد. انا بخليه يرضى يوافق، بس سمع صيغة المصاري كيف. اي يلا. ما شاء الله. هاي حول. تفضل. ما لحقت نقول لك. ما صار لي زمان عم ادور على عروس انا. ايوه بس شوف، هي جاية من امريكا معها مصاري، بس شو عرجه، لو عرجه معها مصاري. يعني بتفطع من رجلها؟ تفطع بس معها مصاري. ايوه عادي، المهم في مصاري. نعم. بتحكي عربي كمان؟ لا انجليزي. شو ما سبيت عليها، شو ما قلت لها، ما بتقول لك وقت بتمطيها توطوط ولا بتفهم عليها شيء. شيء. والله وكفتك معك يا احمد. ماشي يلا قوم روح. بدك شيء؟ بدي اروح نام انا، الساعة 6 تعال. ماشي يلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شرف. يطلع لي نسبة من المصاري، مو كله تاخذ ولا تنسى صح. ابشر، الك مني جوال ايفون. ماشي شكرا، اهلا وسهلا. على 6. السلام عليكم. السلام، اهلا بالغالي، روح. والله وراح تنقش معك يا احمد. الو، سلامات، شلونك عمي؟ طمنا عنك. شو في عندك المساء على الساعة 6؟ تمام، جاي أنا وأحمد. يلا مين؟ تفضل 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 يا رب. تفضلوا تفضلوا. زيد فضلك يا رب. بس يا رب. تفضل. تفضل. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. هلا بيك. بالمهلي يا اخي، يلا. اشربوا قهوتكم، اشربوا قهوتكم، جيتوا بيه تبشروا بيه. يا رب. اهلا وسهلا. محمد، احنا جايينك بطلب، الدنيا مساء، الله يمسيك بالخير. جايين نطلب ايد بنتك فريزة لابننا احمد. معروف، ادب، اخلاق، كرامة، اخلاق مو كثير شوي، كرامة عن اخوان، محبة، طيب بالعين. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. والسياق اللي بدك اياه ترى احنا جاهزين. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. بالمهل يا حي الله. شو بتشتغل يا احمد؟ والله مشكل، هو يشتغل، يوم يشتغل عتال، يوم قاعد، يوم ينصب على الناس. الشغل ما هو عيب، المهم انه يكون يشتغل. لا لا، شغيل تعيب يعجبك. يكون يخاف الله. وين عندك بيت؟ عندك كذا، امورك بخير؟ والله عندي غرفة واحدة، قرفانة واحدة، وفي منافعها يعني، بس يعني هاي هيك كل بيوت يعني. بدكم تعطونا مهلة ان شاء الله، خلينا نفكر ومرد لكم خبر. ما في مشكلة. واهلا وسهلا. حق البنت بالمهلي يا حي الله. اهلا وسهلا بالشباب. بالمهلي. ان شاء الله ما مرتكم خايبين. الله يسعدك. خلاص. بحبك يا حمار والعلم. الو، هلا عمي. وعليكم السلام. وافقت؟ يلا ما في مشكلة. أن ساعة نيجي؟ على 8؟ تبشر. يلا وكل الله، على 8 نكون عندك إن شاء الله. سلامات سلام. ترن على أحمد ونخبر إنه عمو وافق. ألو، سلامات، شلونك؟ هات البشارة، وافق أبو حمد يعطيك بنته فريزة. اي والله هسه رد لي خبر. على الساعة 8 عشان نروح جاها لعنده. يلا ماشي، سلامات، استناك. ها سلامات. والله ونكشت معك يا احمد. يلا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا عمي. شلونك عمي؟ اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا. الله يسعدك. عمي احنا جينا على نية القبول عندك بعد الموافقة. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. يسهل امورك. اعطيناكم اذا الله اعطاكم. ما في داعي تتوتروا. اللهم صل على سيدنا محمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أعظم النساء بركة أقلهن أيسرهن مهرا. نعم. ونحن شارين زلمة، ما بدنا نطلب 5000 و4000 مثل هالناس. نحن شارين زلمة. وأهلا وسهلا فيكم. بارك الله فيك يا عمي. الله يسعدك يا عم. ويا عم انت بحق لك نظرة شرعية. ولا نعمل اتكال عمي، هي تقوم اروح. يا احمد انت خلص ولا لي. السلام عليكم. تمام تمام. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، مع السلامة. شلونك، شو اخبارك؟ كيف امورك؟ عساك بخير؟ اي والله بخير. يا فريزي فوتي جاي، فوتي جاي. تفضلي قولي هناك. الو. بتقول لك مرحبا، ما بتحكيش عربي، بتقول لك مرحبا. هلا اهلين. كم هي؟ كم هي؟ بتقول لك قدم، قرب قرب يمه، قرب يمه. How are you? بتقول لك كيف حالك؟ الحمد لله بخير. بقول لك كومبر بيتين. لا ورا عين الحسود، لا ورا، لا ورا عين الحسود، لا ورا. تنعم عين الحسود وما ترى. مين ها؟ This is my son. يعني ابنك ها؟ Yes. ايه روحي انت طالق.